اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض يا إلهي الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض يا إلهي الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض يا إلهي الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض يا إلهي الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض يا إلهي الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كل الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر الله أكبر هجمر بس هجمر مفروض يا إلهي الله أكبر يا إلهي قلت الثالث عليك اللي جاي يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كوني. الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر هالجمر يلا هالجمر بس الله يطفى. صارت اللي جاي. الله أكبر سبحان الله. هالجمر بس هالجمر مفروض. يا إله. الله أكبر يا إلهي قلت الثالث هذه. اللي جاي. على القطن على القطن على القطن. يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا نار كوني. الله أكبر طفت إن شاء الله طفت. الله أكبر هالجمر يلا هالجمر بس الله يطفى. صارت اللي جاي. الله أكبر سبحان الله. هالجمر بس هالجمر مفروض. يا إله. الله أكبر يا إلهي قلت الثالث هذه.